أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني سبحان الله. ألا تتخذوا من دوني وكيلا. وجعلناه هدى لبني
ذرية من حملنا مع إنه كان عبدا شكورا. سبحان الله. إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الرحمن الرحيم.
فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله